بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل
فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. برضه ما تضيفهاش دي عشان احنا نسينا حاجه مهمه. المفروض احنا نقرا به عشان نستزيل المصحف. هو فيه عندنا في الاحكام الحدود النفسيه والاطر التي اعتدت عليها في حياتك في اطار اسمه الدرجات. اعتقادي ما اقدرش احققها، اعتقادي ما اقدرش اعمل كده، اعتقادي ان انا لو اخدت الخطوه دي هسمع لوم، هسمع خوف، هسمع نقد. في الاول ما كانتش قادره تعمل حاجه وهي خارجه من مكانها وجت هنا في بارادايم، في شيء عباره عن اطار جواها نفسي بيقول لها ما اقدرش اخطر الهدف واحقق اللي عايزه. خافت ترددت كده، لكن لما جت وفي الاول طب احاول تاني، اصل هو اللي عاوز يحقق هدفه هيحققه من اول مره. لازم الجهد، لازم الصبر، لازم العمل، لازم تتعب، لازم تعرف، لازم تقع وتبدا، تقع وتبدا، تقع وتبدا لحد ما تحقق اللي انت عايزه. اذا وقعت في اي عمل، في اي مهنه، في اي وظيفه، في اي سعي، في اي تحدي يقابلك، اذا وقعت اعرف تقع على ظهرك مش على وشك. اللي بيقع على وشه في تحديات حياته بيلاقي نهايه العالم. ما اقدرش ابدا تاني، ما اقدرش، نهايه العالم وقع على وشه. لكن الناجح، افتكر الناجح لما يقع يقول لك اقع على ظهري فاشوف مازال متسع من الامل ومن الفرص وعيني تطلع فوق، اعرف ان في رب هيعيني وهيقول لي ابدا تاني وهيساعدني لحد ما احقق حلمي، فاقول يا رب ويبدا من اول وجديد. لما تقع اقع على ظهرك، ما تقعش. سر النجاح، تسمعوا سر النجاح؟ مين عاوز يسمع قصه سر النجاح قبل ما نروح؟ في يوم من الايام كان مره في شاب، الشاب عاوز يحقق نجاح في حياته. الشاب انا عايز انجح، عايز اعرف سر النجاح. قالوا له سر النجاح هناك عند الحكيم عجوز الصين. قال لهم انا عاوز اعرف سر النجاح، اروح للحكيم، هروح للحكيم عجوز الصين اتعلم سر النجاح. القصه نسمع القصه. جمع حاله ماله حاجاته وادواته وراح هناك في الصين وسال فين الحكيم اللي عنده سر النجاح. قالوا له الحكيم اللي عنده سر النجاح هناك في اخر الطريق بعيد، اسعى وروح له وتوصل عنده واسال الحكيم على سر النجاح. الشاب بدا يمشي في الطريق ويبذل جهد لحد ما وصل هناك اخر الطريق، لقى قدامه جبل عالي غريب، جبل حجاره سوداء عجيب،
الجبل لحد ما اوصل للكوخ اللي فيه الحكيم اتعلم سر النجاح. بدأ الشاب يطلع بايديه وبايديه وبرجليه ايده تنزف دم من الصخور والشوك، ورجله تنزف دم من الصخور والشوك، دم وألم، وهو مصر الشاب يوصل فوق الكوخ عند الحكيم يتعلم سر النجاح. لحد ما الشاب طلع فوق ووصل لقى قدامه كوخ كبير جميل عجيب، على بابه تراب وعلى شباكه غراب وبابه مفصلات حديد مصدي وخشب الكوخ قديم عجيب. راح الشاب على باب الكوخ وقال انا عايز الحكيم اللي جوه، وخبط على الباب. جاله صوت من جوه قال له مين؟ انت مين؟ انا عاوز احقق النجاح. طب لما انت عاوز تنجح يا ابني ما تجمع كل هواك وتجمع كل اللي فيك وبايديك زق الباب بكل هواك وكل ما فيك. الشاب وقف على باب الكوخ وجمع كل قواه وكل ما فيه وزق الباب. فتح الباب لقى قدامه راجل عجوز جميل، شعره ابيض كأنه بيضة طويلة، ظهره انحنى من الزمن، عينيه دبلت من الايام ومن التاريخ، عجوز وشه كرمش من الخبرات والايام. العجوز بصله في عينيه وقال له يا ابني انت جاي هنا عايز ايه؟ شاب قال له انا جاي هنا اعرف ازاي اكون ناجح، فين سر النجاح؟ عجوز قال له طب عاوز تعرف سر النجاح استنى. راح العجوز جوه ورجع له بطبق ميه وقال له يا ابني لو عاوز سر النجاح تعال هنا عند طبق الميه وانزل شويه انزل. عايز النجاح تعال هنا انزل شويه انزل يا ابني انزل. الشاب بدأ يقرب وشه العجوز قال له حط وشك يلا معايا في الميه. الشاب قرب من الميه العجوز حط كف ايديه على راسه وقال له شويه جوه الميه، شويه جوه الميه. الشاب بعد 5 ثواني بدأ يتضايق، بدأ الشاب يزق العجوز براسه والعجوز يقول له يا ابني شويه جوه الميه، شويه جوه الميه. الشاب بعد 10 ثواني كمان بدأ يتخنق ويتعب. العجوز قال له يا ابني خليك جوه الميه شويه. عدى وقت والشاب في وشه وعينيه ونفسه وتاني
وسمعه وحسه جوه الميه لحد الشاب ما بدأ يحس إنه اتخنق وهيموت. بدأ الشاب يزق أقوى والعجوز يقول له يا شوية شوية جوه الميه. قعد يحاول ويحاول ويحاول ويحاول، وفي لحظة حس الشاب خلاص إنه ما بقاش عارف يتنفس ولا يحس ولا يسمع ولا يشوف جوه الميه. يموت. أنا مش عايز أموت، أنا جاي أعيش وأعرف سر النجاح. أنا عايز أعرف سر النجاح، مش جاي أموت. ففي اللحظة دي قرر الشاب إنه يجمع كل قواه وكل ما فيه، وهو جوه المية خلاص مش قادر، مش سامع، مش حاسس، مش شايف. فجمع كل قواه، أنا عاوز أعيش مش عاوز أموت. حاسب وزعل العجوز وخرج من المية. قال له أنا جاي أعيش مش جاي أموت. نظر له العجوز في عينيه وقال له لو أنت جاي علشان تعرف سر النجاح، هو ده سر النجاح. سر النجاح إنك تخاف على النجاح وتحرص على النجاح زي ما بتخاف على حياتك وعمرك ونفسك علشان تعيش. خاف على النجاح زي ما بتخاف على عمرك علشان تعيش. وهو ده سر النجاح. خاف على النجاح، خاف على الحياة، خاف على الحياة. لو حتى تاخد نفسك علشان تتنفس وتعيش هتعمل فيه ايه؟ عايز اعيش. مين يوعدني من النهارده نعتبره يوم ميلاد جديد، نتحدى التحديات حتى تعلن التحديات اننا لها تحدي. مين؟ نتحدى التحديات حتى تعلن التحديات أننا لها تحدي. طب إيه رأيكم من النهارده فعلا يبقى يوم جديد في حياتنا، بفكر جديد، بحياة جديدة، سعي، نجاح، بذل جهد، نبذل جهد نحقق نجاح. علشان كده مين يبدأ يوم جديد من النهارده؟ أكن يوم ميلادك النهارده بوجودك في ليلتي. يوم ميلاد النهارده. مين يعتبر النهارده يوم ميلاد جديد فيكم؟ مين؟ اللي بيعترف بكده واللي بيحب كده، اللي يحب كده ويعترف بكده يتفضل يقف معايا. يتفضل يقف معايا. انتوا ما شاء الله جاهزين. طيب عيد ميلاد جديد النهارده، يوم ميلادك النهارده، نقول لك هابي بيرثدي تو يو. فقره جديده، عمر جديد، حياه جديده من حياتنا. طيب كل الناس دول يبصوا لكل الصف ده، لكله هناك، وكل الناس دول يبصوا لكل الصف ده وللناس اللي فوق، وانتوا اللي فوق كانوا شكرا هنا علشان هتشجعوا بعض في اليوم الجديد اللي هيبدا في حياتنا. ولما هنبدا اليوم الجديد
الله.